حبيرهم زكارسو أدلو سخونات تغير يزي بتانا حزي لأخ بالسجنا موجب حبيرنا مسرح بالسيا مالنا تصاورا أبتقرأ يطرح كلنا ناي كلنا بدل بتتنكي أسر الحمد لله كنفلت أمالتي أفتمر أزورنا له حبيرنا هنسرحين حبيرنا نوفر لنا جميرنا يا رمالنا استفلا لي حتوتات زلوهم حيلتات بيننا إنا بحزنة نفتر زلنا العلامة بروجرام منوي حرحقة قدم لحدا إنا مالتها يكون حدا إنا مالتها يكون أفتات الراخبنا إنا حدا نقوم زلنا نحنا نفرنا نفعل عليه لهم بوليتيكا وقوامات لهم نحنا نستفل عليه بوليتيكا وحيلتات ثم ودبات نفعل عليه له معت قدايات لهم الشعبية يكون السودان يكون مسكالي يكون نفعل عليه لهم معت قدايات لهم حدا زقورنا نقرقنا له سرعات بالسجننا ناي كلاتنا حدا قا يزبل مالتي لازم يبزي أينا نرخب أبزي أينا نرخب زين حزي وادسا داودول دلوا تانكتات بإيمات صباح برقصينت كم زحزاب زي اعترب بالخمند لهم أو زي زين السنم ترى بالناين بعدنا كنا خبرينا إذا خيت تراترو لعلي شمونت إزتات أجار سراويتنا إثيوبيا نتجراي كبيبو مالو ليلة 4 خفلة سراويتات مكان يزد حيل زبال نتجراي كبيبو مالو حزد ما توسخت عقمتات نايفولي حيلتات نابتجراي أتأجي علو نحنا نسلام ده سرحنا صلاينا جن كل مدلوات وديو كبيبنا بسلام بزرر بدردر كل نجار مكيرنا أبينا سلازخانة بجلسي مسزبنا تمايتنا ترادادينا هلونا نازرقاقز أم أبر سرعات بالسجنا يزبل نجار كل حزب ترادادي اللي سلازي نتجبارا ونتكون وفر لنا مالتي أبي سها ساعة زبط صح بيننا نشوفكم إنا مالتي يكون أفدق قدي سوا أمزق على سوزلو فانولو أفدق قدي سوا ناي أورومو نتصنت سراويت اللو أفدق قدي سوا ما حزتني هنا مالت إزي فتصم أنا سلامي كابكينات وصائي كنبر زي خل حيلي سلازي كابزي حيلي زي سلام مصباي مالت كابناي تمن انقلالح رقبيت كموصا تغيري خرزلو وجن ناي حزب مخانكا علامه خصع موداتا ناي حزب مخانو زرغاغز مسواء تختكفل كلا خطرح مسلا كما يسخيزلو انت عندك افكار تقدملو حد مسرعه مثلا نامن تركب كل قلبو يخدم بقولبت بزلو برت بمعدن سعودي لنا زين بقولبت بحق مفتحيكم قولوا زلو بقولبت لله يهدبري نتقرأي نوعينات مس فلي فتحين كالكالوت يلان مالك من أخذ زارو بلون دل نجار بقفاز زسلف من إسي يلن أي بحرنا نهز بتقرأي كبري أيقونا نمرد أن نمميات أنزقبر نجار قفاز برشم قوة الله أي ببا صلاتنا نخص اللمنان زي كلام نخلقيو صلالو نخلقيو وزقبر وزلو نجار سلازقنا بسنة سرعات كنك ألوسو زلنا إن الله يهقولهم تلقوا نيش تي مستنقذ عصنا دبلوماسي زرواج يمين عامد كله سوء إلا منور دبلوماسي زرواج يمين وأنت هذا أخوكم نعم تأكل لهم سلام ذي تدوروا سلام زخاوكم فانا لكم دقينا من أين زرواج لأن لما أنا استقر في الله ذي نزواو بمنقصنا مسملسنا حدش من قصاصي زلهم تفضلنا بقلت أن مزرعة هنا يسوى عنين نمسكم لنا نمسكم لنا نمنتاي بقى هاي لنا فأسأل نقرأ متعرى جميل له زي أمك حنساب تطلعينهم يفعلني بالله مدوري مريم لذلك هنا تاتي كأننا فقلتنا هيوتس نركبهم تعامل رأي وثاني إيش تعاملون
እክብክብ እንተልካስ ሰብ ይመፀካ ጠንክር እንተልካስ ዋዚኦም ብዙሕ ክሰርሕ ይኽእል እዮም ኣብዚ ጥራሕ ይኮነ ኣብ ከባቢና እውን ማለት እዩ ኣብ ሱዳን እውን ዝኾነ ሓይሊ ኣለዎም ምስ ኤርትራዊ ከምዚ ይገብሩ ኣለዉ ምስ ካልኦት ከምዚ ይገብሩ ኣለዉ ብዙሕ ነገር ከምዚ እዮም ልውስውስ እንተልካ ግን ተለዊስካ ትደርቕ ማለት ብሔራዊ ህልውናና ኣብ መቓብር ዴሞክራሲያዊ ስርዓት ብልጽግና ይረጋገጽ። ኣባላት ሰራዊት ትግራይ ኩናት ተጀሚሩ ኣሎ ብመንግስትናን ብውድብናን ብሰራዊትናን ኣባላት ዓርሚ 22 ነብ ዘለኹም ኣለኹም ኣብ ኣየር ድሕሪ ምውዓል ኩልኻ ግዜ ከይሓለፈ ክተት